السلام عليكم. هنكمل الدرس ده موضوع التكست اللي اتكلمناه الدرس اللي فات. زي ما انتم شايفين لو كتبنا كتلة نص وكتبنا باللغة العربية اغلبنا بيقابله مشاكل كتيرة لو حب يحط اللغة الانجليزية مع العربية في كتلة نص واحدة. انا قلت لك دايما اما تيجي تكتب بص هنا شوف انت هتكتب عربي ولا هتكتب انجليزي. طب فرضا انا هكتب عربي انجليزي في كتلة واحدة. قالك الموضوع بسيط، انت ممكن تيجي هنا وتكتب الانجليزي بتاعك بدون مشاكل. انا دلوقتي كتبت الانجليزي مع العربي في كتلة واحدة، ولكن اللي ساعفني هنا واللي خلى الشكل كويس لان الفونت ده نفسه بيكتب عربي انجليزي. الفونت مبرمج ان هو بيكتب عربي انجليزي، فعشان كده قدر ان هو يكتب لك العربي مع الانجليزي. وطبعا تقدر تغير حسب ما انت عايز. طيب لو انا اخترت دلوقتي نوع فونت تاني، يعني فرضا تعالى اعمل سيلكت كده وتعالى هنا حدد نوع فونت تاني، وليكن مثلا زي الفونت اللي هو DIN. ده فونت مثلا انا بستخدمه، نفس الفكرة برضو بيكتب انجليزي عربي ممتاز جدا اهو، ولكن الحروف فيه زي ما انتم شايفين او عفوا الارقام طبعا بالمنظر ده عربي والمنظر ده انجليزي. طيب لو انا اخترت بقى حرف تاني او فونت تاني ما بيكتبش اساسا انجليزي، ايه المشكله اللي هتقابلني؟ بص الخط ده ممتاز جدا جدا في العربي، ولكن الخط ده لا يدعم اللغه الانجليزيه. الخط ما بيكتبش، مش مبرمج ان هو يكتب انجليزي، فبالتالي هيطلع معاك حاجه بالمنظر ده. فدايما عشان تريح نفسك وتشتغل صح وما تحطش نفسك في الحتت ان انت تغير الفونت كل شويه، ابتدي صح زي ما قلنا. ابتدي اختار فونت، في فونتات كتيره جدا نازله ممتازه جدا تقدر ان انت تكتب بيها عربي وتقدر ان انت تكتب بيها انجليزي في فونت واحد. زي الفونت اللي فات اللي عندي تقدر ان انت تستخدمه اي فونت انت عايزه، اي فونت شفتني بستخدمه. ممكن توقف الفيديو لثواني وتروح هنا بعينك تلمح هتلاقي اسم الفونت موجود عندك هنا. خد اسم الفونت وحط في جوجل وابحث عنه، هيطلع لك الفونت. كل الفونتات اللي انا بستخدمها فونتات فري تقدر انت تستخدمها. طيب في الحاله دي اعمل ايه؟ في الحاله دي يبقى انت لازم تعمل سيلكت كده بالمنظر ده على الفونت الانجليزي اللي عندك اللي هو مديك الشكل ده، وتروح تختار بقى فونت تاني يبقى باللغة الإنجليزية وليكن حاجة زي كده عشان تضطر تعالج الموضوع ده. فأصبح إن أنا عندي دلوقتي فونتين مختلفين، ده نوع وده نوع. فدايما حاول إن أنت تشتغل على فونت أساسا بيكتب عربي إنجليزي عشان ترتاح. طيب تعالى نكمل بقية موضوع التكست والباراجراف. زي ما قلنا أنا بمسك أداة الدايركت سيلكشن تول أو أداة السيلكشن تول مباشرة، السهم الأسود بمسك بيجيب لي الفريم او الاطار الخارجي. لو عايز اخش على التكست نفسه فهضغط كده على التكست وادخل جوه، او وانا واقف على السهم دبل كليك هيدخلني جوه. او في حاجه تانية مهمه ولذيذه وسريعه، ان انت عندك هنا اداتين تقدر ان انت تتنقل ما بين التكست وما بين الباراجراف. لو ضغطت كده هيبقى انا بتحكم في التكست، ولو ضغطت هنا يبقى انا بتحكم في الباراجراف نفسه. طيب ده في حاله ان انا عندي سطر واحد مثلا، انا عندي فقره كبيره او نص كتير، اعمل ايه؟ قال لك ممكن تفتح كتله كتابه بالمنظر ده، ولو انت مش متوفر عندك النص وانا كنت سبت لكم موقع بتقدر انت تجيب منه نصوص جاهزه. الانزايم فيه الخاصيه دي، ممكن تعمل كليك يمين بعد ما فتحت كتله النص وتختار حاجه اسمها fill with placeholder text، هتلاقي على طول جاب لك نص افتراضي. النص ده بينفعك في حاله ان انت بتعمل ماكت او ان انت عملت شغل والعميل قال لك اشتغل وانا لسه هبقى باجي لك التكست ما ظبطتوش، فبالتالي يفضل ان انت تعمل كده بحيث ان انت تحط تكست وهمي وليكن، ولكن تبقى انت عارف التكست هيبقى في الحدود دي في المكان ده باللون ده بالشكل ده، على الاقل هيفرق معاك جدا في التصميم. طيب ليه التكست هنا جه عربي وما جاش انجليزي؟ خليني ارجع كنترول زد تراجع. زي ما قلت لكم ان انا اما فتحت كتله النص عندي هنا ورحت هنا، انا كنت دلوقتي بتحكم في الباراجراف، لا انا عايز اتحكم في التكست نفسه في الكاركتر. فلما ضغطت على حرف الاي هنا اختار زي ما قلنا، انا كنت مختار عربي عشان كده جاب لي التكست بتاعي عربي. لو اخترت انجليزي وجيت كليك يمين بليس هوردر هلاقيه جاب لي النص بتاعي انجليزي وبالشكل ده. فانا هرجع تاني للعربي لان عايز تكست عربي، او خليني اروح لتكست انا كنت اوريدي موجود عندي. خلينا نشتغل على تكست زي ده. فرضا انا عندي تكست زي ده. خليني اقول لكم حاجه مهمه جدا، انت هنا لو عايز تعمل سيلكت على جزء معين زي ما قلنا دبل كليك هيعمل سيلكت على الكلمه اللي انت عملت عليها دبل كليك. 3 دبل كليك يعني 3 دبل كليك هيعمل لك سيلكت على السطر كله. 4 دبل كليك هيعمل لك سيلكت على الفقره كلها. عرف منين ان هي فقره؟ لان انا عندي اخر الكلام عندي هنا وبعدين ضغطت انتر ونزلت فقره بعديها اللي هي هنا، فعمل لي سيلكت على الفقره كلها. 5 دبل كليك يعني 5 ورا بعض، لو تلاحظوا عمل سيلكت على النص كله. تعالوا نبص، عمل سيلكت على كل النص اللي عندي زي ما شايفين الكتله دي والكتله دي. طيب ايه الحاجات اللي عندي اقدر اتحكم فيها؟ زي ما قلنا دلوقتي في التكست لو عايز اروح للباراجراف هلاقي الموضوع اختلف تماما زي ما انتم شايفين. عايز تفضل في التكست فاصبح ان الجزء بتاع الباراجراف موجود هنا. الناس اللي الشاشات عندها صغيره
اللي شغاله شاشه لابتوب صغيره، فممكن تلاقي ان في بعض الخصائص هنا مش موجوده، مثلا لحد هنا مختفيه ولا حاجه. فتقدر ان انت تيجي في الايقونه الصغيره دي وتضغط هنا وتختفي او تخفي الحاجات اللي هي مش بتستخدمها كتير، زي مثلا امر الاذر. لو فتحته كده من السهم الصغير هتلاقي فيه الامور دي، الكويك ابلاي انا تقريبا شبه ما استخدموش، فممكن انت تخفيه بحيث توسع مسافه لنفسك هنا يخش بالاوامر اللي هي متداريه عندك. نفس الشيء برضه ممكن تفتح هنا وتشوف ايه اللي انت بتستخدمه وايه اللي ما بتستخدموش، وبتدي ان انت تداريه او تعطله مؤقتا بحيث يبتدي يظهر لك باقي الايقونات بالنسبه للشاشات الصغيره. طيب خلينا نشرح بقيه الباراجراف. ادوات الباراجراف اتكلمنا عليها قبل كده، هتبان اكتر معاك في النصوص الطويله او التكست الطويل. هنا انا لو عملت كده سيلكت ممكن اعمل سيلكت، او مجرد ما احط مؤشر الكتابه او الماوس بس كده على السطر ده، فهو عرف الديزاين ان انا كل حاجه هعملها دلوقتي هطبقها على الباراجراف ده اللي هو من اول هنا لحد هنا، ده كده اسمه فقره او باراجراف. تمام، فانا اصبحت ضغطت كده، هاجي اقول له لو سمحت مثلا خلي لي اعمل لي محاذاه ناحيه اليسار، فتلاقيه عمل لك محاذاه ناحيه اليسار بس للجزء ده بس، مش شرط تتعلم عليه سيلكت. جيت كده قلت له خليه في المنتصف فبقى في المنتصف، جيت هنا خليته في اليمين فبقى في اليمين، جي هنا خليته في اليسار زي ما انتم شايفين اهو. اظن واضحه الايقونات نفسها، ولكن اخر سطر يبقى ايه ناحيه اليسار. جيت هنا قلت له كده، ولكن طبعا احنا في العربي بنختار ايه، المحاذاه بتبقى كلها ناحيه اليمين واخر سطر هو اللي بيبقى كده. بمعنى ايه المحاذاه كلها ناحيه اليمين؟ لو تلاحظ كل السطور عندي محاذاه واحده ناحيه اليمين. الاول هو كان كده، الاول انا كنت شغال كده، فبص السطر ده مش متناسب او متناسق مع السطر ده في المحاذاه ولا مع السطر ده، فانا بقول له لا خلي لي كل دول محاذاه واحده ناحيه اليمين بالمنظر ده. وتيجي على اخر سطر بما انه صغير فطبعا مش هيقدر يحاذيه. طب انا لو عايز احاذي اساسا كمان اخر سطر كله يبقى كله حذاء واحد، يبقى اعلم كده سيلكت او برضو احط مؤشر الماوس كده واجي هنا اقول له اللي هي المحاذاه الاجباريه بالمنظر ده، فاصبح ان هو عمل لي ايه، عمل لي محاذاه بالمنظر ده. طيب اقدر اتحكم في موضوع المحاذاه، يعني ساعات بيبقى اخر سطر مثلا فيه كلمتين صغيرين وليكن زي كده، خليني اعمل ديليت كده واعمل انتر هنا. افترض ان انا عندي الشكل ده، فجيت عملت كده ولقيت ان المحاذاه طالعه بالمنظر ده مثلا، وفي كلام قريب من بعض زي ما انتم شايفين. بص لان السطر ده اساسا فيه كلام كتير، فيه تكست كتير، فتلاحظ بص كلمه الكائن وذلك ويختصر قريبه جدا من كل حرف. قال لك انت ممكن تعمل سيلكت كده وتيجي هنا على موضوع الكشيده. انت هنا بتختار الكشيده بتاعتك تبقى عامله ازاي، هل هي نون يعني هنا بدون كشيده العادي الديفولت، ولا شورت هتلاقيها اتغيرت بالمنظر ده، ولا اعملها لي ميديوم بالمنظر ده، ولا اعملها لي لونج تبقى كده، ولا اعملها لي كده. فحسب ما انت عايز وحسب الشكل بتاعك وعدد الكلمات اللي عندك في السطر انت تقدر تتحكم في الكشيدة بتاعتك نفسها. تمام. طيب انا عندي حاجة مهمة جدا جدا واساسية في الانزاين لازم تخلي بالك منها. انا عندي الكتلة دي دلوقتي على كتلتين، النص ده كله عندي على كتلتين، فافترضنا ان انا حذفت الكتلة دي. تمام، اصبح النص حصل ايه وانا عندي الكتله دي لحد هنا، فجالي علامه مهمه جدا جدا لازم تعرفها، الا وهي العلامه الحمراء الصغيره اللي انتم شايفينها دي اللي هي فيها البلس او الموجب، شايفين شكلها دي مهمه جدا جدا لازم تعرفها وتعرف اسمها ايه. طب ليه اعرف اسمها؟ لان هتقابلك اما تيجي تصدر او تطبع هيقول لك خلي بالك انت عندك في مشكله في النص في الصفحه رقم كذا، فلازم تعرف اسمها. الشكل ده اسمه عندي اوفر سيت تكست. يعني ايه؟ يعني لما الاقي حاجه بالمنظر ده كده العلامه الحمراء دي اعرف ان ده اسمها اوفر سيت تكست، عشان هيطلع لك الاسم ده وانت بتيجي تصدر يقول لك خلي بالك انت عندك الصفحه الفلانيه انتبه ان النص فيها مش موجود، في نص زياده. طب دي معناها ايه العلامه دي او تقصد ايه؟ يقصد بيقولك ان حضرتك دلوقتي عندك كتلة نص انت فاتحها اللي هي الكتلة دي، ولكن الكتلة دي صغيرة جدا على عدد الكلمات او على عدد النص اللي فيها. فلو سمحت اعمل حاجة من الاتنين، يا اما طبعا هتضطر ان انت تيجي تصغر الكتابة دي او التكست ده، تقعد تصغر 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 لحد ما التكست يكفي الكتلة اللي مفتوحة، او ان انت توسع لي الكتلة نفسها. اوسعها ازاي؟ يعني بيقولك تعالى هنا كده امسكها وابتدي اوسعها وابتدي ازودها لحد ما الاقي انها اكتفت، ولكن ملاحظين ان هي لسه معنى كده ان في لسه نص مفقود. فدي مهمه جدا جدا تخلي بالك منها، لان وارد جدا وانت شغال تضيف حرف تضيف كلمه تغير خط تكبر الخط، فبالتالي لو كبرت الخط او غيرت اي حاجه فهتلاقي النص مفقود بالمنظر ده او نص زياده،
ومش هتاخد بالك وتتفاجئ بعد ما تطبع ان في حاجات غلط. طيب افرض انا مش عايز ازود الكتله، يعني انا مش عايز اقعد اكبر الكتله، انا بالنسبه لي الصفحه بتاعتي لحد هنا كده جميله جدا، او لحد هنا حلو، لان مثلا لسه مثلا هحط هنا تحت في الجزء ده صوره، فانا مكتفي لحد كده وعايز اكمل بقيه النص في الصفحه الثانيه. اعمل الكلام ده ازاي؟ قال لك هنا لازم تربط الكتلتين ببعض. طب اربطهم ازاي؟ قال لك الموضوع بسيط جدا، كل ما هناك ان انت اضغط هنا على العلامه الحمراء دي كليك، هلاقي شكل الماوس اتغير زي ما انتم شايفين. بقى عندي في الماوس ايه؟ بقى عندي زي ما بيقول لك ان انت معاك كتابه تانية موجوده جوه الماوس، انا شايلها لك، عايز احطها فين؟ فانت هنا بتقول له يا اما تضغط كليك واحده كده هتلاقيه نزلها لك، يا اما خليني ارجع كنترول زد وافتح انا بنفسي كتله قد كده مثلا، حسب ما انت عايز تسيبها كده، او ان انت بالفعل لو انت فاتح كتله قبل كده، يعني انا لو فاتح، انا ممكن اكون فاتح كتله قبل كده بالمنظر ده جميل، وجيت هنا علمت على الاداه دي كده، وجيت هنا بصوا اللي حصل ايه، شكل الماوس في علامه سلسله موجوده، هي موجوده عندي، معنى كده ان هو بيقول لك هيربط لك السلسله دي او هيربط لك النص ده مع الكتله اللي انت هتعملها جديده. لو ضغطت كده لقيته بالفعل نزلها لي هنا، ولكن برضه ما زالت العلامه موجوده، فممكن ان انت تزود او ان انت تفتح كتله جديده. لحد ما بزود كده هو لسه برضه بيقول لك ان انت عندك تكست مفقود. لحد كده خلاص التكست كله بقى موجود عندي في الكتلتين. ليه؟ مفيش العلامه الحمراء، اتشالت خلاص، انتهت من عندي. طيب افهم من كده ايه؟ افهم من كده ان الكتلتين دلوقتي مرتبطين ببعض. يعني لو جيت عملت كده سيلكت زي ما قلنا خمسه دبل كليك ورا بعض مثلا، هتلاقي عمل لي سيلكت على الكتلتين كلهم مع بعض، فاصبح ان ده مرتبط بده. معنى كده ان انا لو جيت احذف حاجه من هنا كده ديليت، فالتاني الكتله التانيه دي بتترحل اوتوماتيك، بترحل هنا، تمام؟ فاصبح ان الاثنين دول مرتبطين ببعض. طب لو انا حبيت افك الارتباط ده لاي سبب ما، اكتشفت ان انا حطيت النص هنا في الكتله دي غلط، مش عايز كده، او عايز ارجع تاني في كلامي لاي سبب ما، قال لك الموضوع بسيط جدا. تعالى هنا على الايقونه الصغيره اللي انت شايفها دي او الرمز الصغير ده، واضغط دبل كليك، هتلاقيه بص علامه الماوس حصل ايه؟ حصل فك السلسله نفسها. لو ضغطت كده اختفى، راح فين التكست تاني؟ رجع تاني مكانه هنا، مازال موجود عندي في الكتله دي. فهنا الموضوع ده مهم جدا ركزوا فيه. طيب هنفترض ان انا رجعت في كلامي وفضلت مخلي الكتلتين مرتبطين ببعض، ولكن في حاجه هتقابلك الناس اللي بتستخدم الكيبورد. الكيبورد في الانزايم مختلفه شويه، انت عندك زرار انتر في المنتصف اللي هو مع الحروف، وعندك زرار انتر في اليمين اللي هو مع الارقام، مختلفين تماما على بعض. بمعنى ايه؟ لو انا جيت هنا وضغطت على مفتاح انتر اللي هو في الحروف، انا كده بضغط على الانتر اللي عند الحروف اللي في المنتصف. لو ضغطت كده ده الانتر العادي، بسيب مسافة عادية. انما تعالى اضغط انتر من الارقام، عمل ايه؟ اتنقل مباشرة بالفقرة اللي انا ضغطت عليها انتر للكتلة التانية، وهكذا. فالموضوع ده مفيد جدا وهينفعك. هتقول لي ليه؟ هنفترض ان انا ما عنديش كتلة دي اساسا، هو عمال بيتنقل من هنا لهنا. ليه دي؟ لان هنا هو عارف ان في ربط ما بين الاتنين دول، فلما بضغط هنا بيكمل هو على الناحيه التانيه. ولكن فرضا انا اساسا ما عنديش الكتله دي، انا ما عنديش دلوقتي غير الكتله دي، وانت عمال تعمل لي في انتر. خليني امسح كده مثلا، وانت دلوقتي شغال بالمنظر ده. وعاده بتبقى الناس اللي لسه مستجده في الانزاين فبيضغط على طول على الانتر ناحيه الارقام، لان هو متعود عليها وقريبه من ايده وقريبه من الماوس ناحيه اليمين. فبالتالي لو استخدم الانتر كده هتلاقي الكلام اختفى. طب الكلام اختفى ليه؟ لان انت قلت له اتنقل لفقرة او لكتلة نص تانية، فبالتالي هو ما عندوش كتلة تانية، فبالتالي الكلام عنده اختفى. فلازم توسع له وتفتح له كتلة نص تانية. طب برضه هتفيدني في ايه الحتة دي اللي لسه مش مستوعبها؟ احنا طبعا هناخد الحاجات دي بالتفصيل واحنا بنتكلم في الشكل عملي، هنعمل حاجات عملية فهتفهموها اكتر. هتفيدك لو انت مثلا عندك الصفحة دي صفحة بيضة، او انت عندك هنا خلاص انت خلصت هنا الكلام جميل، وعندك هنا بداية مثلا عنوان ان هنا في صفحة تانية او موضوع تاني او فصل جديد. فالفصل الجديد مفروض مثلا يبتدي من الصفحة دي او من الصفحة اللي بعديها. فبالتالي لو انا قعدت اضغط انتر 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 عشان اتنقل هنا، موضوع كبير وغير احترافي بالمرة، وهقول لك ليه بعد كده هيبقى غير احترافي. فبالتالي دي لازم اضغط انتر من الارقام بحيث ان هو يتنقل مباشرة لصفحة تانية بالمنظر ده او لكتلة تانية. فبالتالي ما يبقاش عندك فراغات كتيرة هنا كلها ان انت ضاغط انتر انتر انتر. وطبعا الكلام ده بيبان لو انت رحت هنا لقائمة تايب، في حاجة عندي اسمها شو هايد كاركتر، فهيبان لك اذا كنت انت عامل ايه بالظبط. العلامة دي بتظهر
وبتضايق ناس كتير قوي، والناس بتقول لك انا عايز اشيل العلامه دي، اشيلها ازاي؟ بالعكس هي ممتازه جدا لانها بتعرفك انت بتعمل ايه، بتعرفك انت ضاغط انتر ولا ضاغط انتر من اي حاجه، وايه المشكله عندك. يعني لو انا ضغطت انتر كده دلوقتي من العاديه، بصوا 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 بصوا، كل دي دلوقتي مساحات انا سايبها، وده غلط، كل دي فراغات. انما لو انا بقى ضغطت، تعالى بقى اضغط انتر من الارقام، مفيش مساحات عاملها، جاب لي علامه صغيره كده راس سهم لتحت، اللي هي الصغيره دي بتعرفني ان انت دلوقتي عامل انتر اللي المفروض تعملها عشان تنتقل لفريم تاني. الموضوع مش معقد اطلاقا، جايز مثلا انتوا لسه مش فاهمين او انا مش قادر اوصله لكم قوي، ولكن هتشوفوه كتير جدا واحنا شغالين، وهتلاقي الموضوع بسيط جدا. طيب لو جيت انا وسعت لنفسي كده، وجيت جبت دي هنا زي ما قلنا، وضغطت كده وقلت له افتح لي كتله هنا تانية، ازاي اساسا اعرف اذا الكتله دي مربوطه ببعضيها ولا لا؟ بدل ما اقعد اعمل كده سيلكت، عمل سيلكت يبقى دول مرتبطين ببعض. قال لك لا، انت في امر عندك هنا في قائمه فيو، لو رحت لحاجه اسمها اكستراكت، عندك حاجه اسمها شو تكست ثريد، لو ضغطت كده وجيت عملت سيلكت على اطار فيهم، هتلاقي عمل لك العلامه اللي انت شايفها دي. شايف دي الخط الصغير ده بيقول لك ان الكتله دي من هنا مربوطه بالكتله دي. يعني معنى كده ان لو جيت صغرت كده مثلا وجيت فتحت كتله تانية كده اهو، وجيت عملت على العلامه الحمراء دي اللي هي الزياده سيت اوفر تكست، وضغطت هنا، بيقول لك ده مرتبط بده، وده مرتبط بده، وده مرتبط بده. فهو بيعرفك ايه اللي مرتبط ببعضه، بحيث ان انت لو اتحركت هتلاقي حتى ايه بيتحرك معاك، عشان يعرفك ان الكتل دي كلها مربوطه ببعضها. ودي ميزه مهمه جدا في الانزاين، مش موجوده في اي برنامج تاني، ان انت دلوقتي لو جيت تحرك حاجه او جيت تمسح حاجه مش هتضطر ان انت ترحل بقيه الصفحات. تخيل انت عندك مثلا كتاب 200 صفحه، وحبيت تحذف صفحه او تحذف تكست من صفحه، فلو حذفت كده اوريدي هو هتلاقيه ايه بدأ يتنقل عندي من الصفحه اللي بعديها، شفته جه على طول للصفحه اللي بعديها. فدي ميزه مهمه بدل ما انا كنت اقعد اتنقل بايديا. بنكتفي بهذا القدر من موضوع التكست، ونكمل ان شاء الله في الدرس الجاي.